طبعا لفتة كريمة من الأخوان فرع اتحاد المحافظة بأن يكرم الأخوة الذين سبقوهم في جهات الاتحاد منذ فترات طويلة جدا، وهي طبعا اللفتة ستنطبع في قلوبنا، ونعرف أن هناك أناس يقدروا مجهوداتنا التي حفرناها في الصخر في السابق. وطبعا تعتبر هذه البطولة بطولة جيدة جدا، وساهمت فيها بعض صندوق الاعمار السعودي، وطبعا حنشكرهم، وهذا طبعا سيساعد على تطور اللعبة في المحافظة. اسم الكريم عمر سالم بحشوان، رئيس اتحاد الساحل. انطباع اليوم هذه تقريبا أول مباراة أشهدها منذ أن عملت الحادث قبل 20 سنة. انقطعت عن النشاط الرياضي وحتى عن حضور المباريات، عدم قدرتي على المشي أحيانا، وبيتي رافع في الغوزي طالع نازل، وما كان لي شرف أني أحضر أي مباريات. وهذا الانطباع اللي أخذته اليوم عن الفريقين هذه والله يعني بهرني كثير، يعني لأنه مستوى كويس، ما في تقنيات لكن المستوى بشكل عام في محافظة جيد جدا صراحة. في عناصر كويسة في الفريقين، فيهم حوالي 3 هنا و2 في الجبال، هذول صراحة قمة طيبين. إذا في حد يطورهم هذول بيكون لهم شأن، إضافة للبنية كمان كويسة. يعني الرياضة نحن اعتزلناها بعد أول من أسسناها نحن في محافظة حضرموت، وتدرجنا فيها من مدرب إلى رئيس اتحاد إلى رئيس الفادية، والحمد لله ما قدمنا من نشاط راضين عنه يعني. وهذا أنا سعيد جدا حتى زملائي في الاتحاد، ولو أننا الآن كل الخمسة كلنا احنا بالعكازة والله ما نلتقي، لأنه هذه المرة كويس شجعونهم عمر بحشوان بالذات، يعني يا محمد تعال على الأقل قريب الملعب، لأن ساكن في الغوزي أنا قلت له باجي مشان نشوف الناس مش مشان نشوف المباراة بس، لأني فترة طويلة انقطعت أنا يعني. حياك الله الله يحفظكم طول أعماركم. شكرا. محمد عبود السمح. أنا سكرتير لجنة تنفيذية ورئيس اتحاد الفرع في المحافظة، يعني من مؤسسينه يعني، والحمد لله يعني راضين على ما قدمناه، وعسى حسن الخاتمة. حياك الله.